عم تقول، مزبوط. لك شو هاد؟ شو هاد؟ شو في؟ لك شوف بنتك شو عم تحط من وراك؟ خير بنتي، شو عم تعملي هون؟ شو في؟ شو كنت عم تعملي وراك؟ شو كنت عم تعملي؟ شو عم يسوي هذا الكاتشب بايدك؟ ما كنت عم بعمل شيء يا بابا، ما كنت عم بعمل شيء. كذابة يا أحمد، كذابة، أنا شفتها من وراك عم بتوسخ لك لبسك. شو عم تحكي؟ شو هاد؟ العمى يا أحمد، شلون أنت عيطي وش لبنتك هيك تعمل فيك؟ شو هالقلة الترباية هي؟ بنتي ليش عم توسخيني؟ لك أنا هيك ربيتك؟ لا بابا لا، بس خليني أقول لك. لك شو بدك تقولي لي؟ يا قليلة الترباية، حسابك بالبيت، حسابك مو هون بالبيت، أنا بورجيك شو بدي أعمل معك. بابا أنا عملت هيك مشانك لأنه رفيقك. شو رفيقك وليه؟ شو رفيقك؟ العمى أنا ما شفت بنت شقرة مثل بنتك يا أحمد، شلون هيك معلمة تحكي معنا؟ لازم تحترمنا. بنت صغيرة سعاد لا تواخذها، ليش هيك وسختيني يا بنتي؟ ليش؟ بابا رح أقول لك، هذا رفيقك. شو برفيقي؟ كل شوي بتقول رفيقك وبتسكتي، شو بو؟ بده يسرقك يا بابا، بده يسرقك. شو؟ خد على هالولاد وسكر، هي عم تزت علي مشان تخلص حالها هالبنت. لا ما بخلص حالي بابا، خليني أكمل لك. كملي بنتي كملي، خليك شوي على الساكت، كملي لشوف. بابا لا تروح معه على هذا المشروع اللي عم بحكي لك عليه. ليش يا بنتي ليش؟ لأنه يا بابا كله بنصب بنصب، لأنه بده ينصب عليك ويكبك برا. شو هالحكي هاد؟ شلون يعني يكبني برا؟ مثل ما قلت لك يا بابا، أنا هيك سمعته. وين أحمد؟ ألو، لا تاكل هم خلص، اليوم بدي اخده على اساس على المشروع وانصب عليه المصاري. ايه ايه لك هو صدق انه في مشروع. ايه ايه لا خليه يندم والله، هو يصير احسن مني. لا تاكل هم. تمام حبيب القلب، لك لك نسبة لكن. يلا روح روح باي، يمكن اجى. يلا روح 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 سلام. ينصب على بابا هذا الحقير. والله لا انصب عليك يا احمد نصبة ما بتتوقع. بابا بدي احكي لك شغله كثير مهمة. بعدين يا بنتي بعدين، شغلاتك المهمة بعرفها، بعدين اجليها شوي. انا بعرف كيف اتصرف. هيك انا عملت هيك فيك، كبيت عليك الكاتشب عشان ما تروح معه لبابا، عشان ما تروح. يا حما كل هالخباثة طالعة منك انت ولا؟ وانت صدقتها كمان؟ هاي عم تكذب، منين جايب هالحكي ما بعرف. لا ما بكذب بابا، انت بتعرف انه انا بكذب شيء؟ بعرف يا بابا، بنتي ما بتكذب علي ولا. ليش هيك تعمل معي هيك؟ ليش ولك ليش؟ وهي شلون عرفت بهذا الموضوع اللي كنت عم تحكي لي اياه من شوي؟ مبينة القصة كلها وما فيها، فهمان عليك بنتي وانا مالي فهمان. بجوز سمعتنا هلا على المشروع اللي قلت لك اياه، بجوز. لا ما في شيء بجوز، ما عاد بدي هالشغل معك، ومشروعك هاد بله وشرب ميته يا حرامي، تمام؟ ما عاد بشرفني اشتغل معك. سوي حالك فوق هذا كله رفيق يا حقير، لك بدك تشلح مصرات رفيقك، لك ليش شو عمل لك رفيقك ليش؟ هون اللي عمل وشي لك، وشك ما عاد اشوفه هون، تفهم ولا لا؟ احمد بس فهم علي. بمطعمي ما عاد اشوف وشك ابدا، روح انقلع يلا. طيب احمد طيب. لك يلا روح انقلع. برافو عليك يا بابا، منيح كشفتي لها الخاين، كان خسرت كل مصراتي. عن جد ما ضاعت تربيتي فيك يا بنتي. ولو يا بابا، يلا اطلع روح غير لبسك. انا اسفه لانه وسختك يا بابا، سامحني. ولا يهمك يا بنتي ولا يهمك، يلا امشي روحي معي على البيت، امشي. دير بالك على المطعم، انا شوي وراجع. إذا حبيتوا الفيديو بتمنى منكم تحطوا لايك لهذا الفيديو وتشاركوا هذا الفيديو في كل مكان، ولا تنسوا تتابعونا على صفحاتنا، وإن شاء الله بنشوفكم.